السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. عوده جديدة مع فيديو جديد. عبالي بلي طولت بزاف عليكم هذه الخطرة، mais الله غالب. اليوم عندنا مسكوتشو بزاف بزاف هايل وخفيف ويجي بزاف طري. يعني حبيت ندير لكم حاجة سهلة خفيفة باش تحضروها القهوة تاع العصر. ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. شوفوا يعني الصورة يعني بزاف جا خفيف. نبداو بالمقادير وطريقة التحضير. هنايا عندنا 3 بيضات، bien sûr يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. هنايا عندك نديرو 11 ملعقة تاع سكر حبيبات، ماشي sucre glace، سكر عادي. donc عندنا 3 بيضات بحرارة المطبخ، وعندك 11 ملعقة كبيرة تاع السكر، بصح ما تعمروهاش بزاف، ماشي c'est pas la peine تكون bombée. voilà. كي نكملو نحسبو bien sûr 11 ملعقة تاع السكر. نبداو نخلطوها très très bien حتى الخليط تاعنا يتضاعف ويولي اللون تاعو بيض. voilà كيما راكم تشوفوا. voilà donc عندنا 3 بيضات و11 ملعقة تاع السكر. donc هذا الكيك يعني يعتمد على الملاعق، ما عندك لا غرامات لا والو. هذا اللي جاني ساهل. donc بالملعقه تحسبي كل حاجة بالملعقه، وجا بزاف بزاف خفيف. شفتوا في الصورة يعني كيفاش خرج. voilà هنايا ولا ابيض، وهنايا نديرو 11 ملعقة تاع الزيت. voilà هنايا الوصفة هذا تاع الموسكوتشو كلش 11 تاع الزيت، 11 تاع دوك تشوفوا يعني المقادير واحد اخرين. voilà بعد ما ضفنا 11 ملاعق تاع الزيت نخلوها تتخلط très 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 bien، نعطي لها وقتها ما نزربهاش. voilà ان شاء الله يعني الموسكوتشو هذا تجربوه، يعني بالخف، surtout كي يكون عندك هكا pétrin دقيقة تكمليه. هنايا واش درنا؟ درت 11 ملعقة تاع ياغورت. انا فضلت ندير الياغورت تاع citron parce que كان قاعد في الدار ما حب حتى واحد ياكلو. donc درت يعني قيس 2 بواطات تاع yaourt normal. تقدري تغيري الذوق، تقدري ديري تاع noix de coco، تقدري ديري ما ديريش باك تاع nature، هذا ما كان. يعني النكهة تقدري تغيري ديري واش تحبي، soit citron ولا noix de coco، تانيت شوكولا ما ديريش. voilà نخلي كامل المقادير تتجانس مع بعض. هنايا ضفت zeste d'un citron، درت سكرفج un citron وحطيته، ونزيدو تاني jus d'un citron. voilà donc حكمت ليمونه عصرتها وزدت نحيت لها ال zeste تاعو. voilà هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم. الى لحقتي لهنا ما تنسينيش بال like والاشتراك في القناة هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد. هنايا درت ملعقة كبيرة تاع la vanille، voilà تاع la levure، pardon تاع la levure. وهنايا بالنسبة للفارينه درت 11 ملعقة تاع الفارينه، بصح نتوما مع الاول ما ديروش 11، ديروا 9، ديروا 9 ومن بعد شوفوا، parce que هنايا على حسب ça dépend القوام تاع الفارينه تاعك. كاين فارينه اللي تشرب وكاين الفارينه اللي ما تشربش. donc نتيا ديري 9 ملاعق. الا جا الخليط تاعك خفيف بزاف زيدي له ملعقة ولا زوج. هنايا تاني ضفت 2 ملاعق تاع noix de coco، راحت لي اللقطة. voilà هنايا وجدت un moule، درت له شوية مارغرين وشوية تاع الفارينه باش هكا ما تلصقش، وحطيت الخليط تاعي داخل ال moule. هنايا bien sûr ال four تاعي راهو سخون على 160 درجه. حطيه في ال four يطيب بلا عقل، وما تفتحيش عليه حتى يتنفخ حتى الفوق، ومن بعد شعلي له من الفوق باش هكذا يولي doré. هاليك شوفوا يعني النتيجة كيفاش خرجت، يعني خرجت بسم الله ما شاء الله. يعني ان شاء الله تجربوه. هنايا كتزيين تاع la décoration حطيت شوكولا، انت تقدري تحطي la confiture ولا اي حاجة. انا كان عندي chocolat، donc درت chocolat à tartiner من الفوق، عمرتها كامل. voilà. كما تقدري ديري هذاك كاش يقولوا هذاك، نسيت اسمه، اللي بالسكر والماء. Voilà، طيبي السكر والماء، طيبهم très très bien وتخليه sirop. Voilà، ال sirop تقدري تحطي تاني من الفوق si ما كان حتى حاجة في الدار. Voilà، احنا نستعملو الموجود في الدار. Voilà، ومن الفوق تحطي اي حاجه، soit noix de coco ولا كاوكاو ولا اي حاجه. انا درت كاوكاو parce que الدراري ما يحبوش noix de coco، نتوما تقدروا ديروا noix de coco. هنا donc هنا درت كاوكاو، حمصتو ورحيتو، bien sûr يكون شوية كبير، وزينت بهذه الطريقه. شوفوا، بسم الله ما شاء الله، يعني جا بزاف بزاف خفيف، بزاف طري، والله فرمشة عين، فرمشة عين كملته. هذا مليح، يعني surtout هذه السخانه ما نوقفوش بزاف في الكوزينه. هذه هي الوصفة تاع اليوم، جات بزاف بزاف بنين، ان شاء الله تنال اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنات، ما تنساونيش بال like والاشتراك في القناه، هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد في القناه. قبل ما نسلم عليكم ونكمل الفيديو، شوفوا يعني كيفاش خرج، يعني داخل، بسم الله ما شاء الله، جا بزاف بزاف خفيف بزاف طري. ان شاء الله تجربوا الوصفة وقولوا لي في التعاليق. Voilà، هذا هو.